واخيرا يا اخوان، واخيرا عرفت ليش ابو مازن بتدخلش فينا يا اخوان. ابو مازن طلعت قصته قصة والله العظيم، طلع هذا الزلمة مخه ترى للي يا اخوان، مخه ضارب، اشهد بالله انه مخه ضارب يا اخوان. ماله هذا يعني؟ ترامب طلع قال بده يهجرنا، ابو مازن ولا عباله. ترامب قال بده يحرق الاخضر واليابس، ابو مازن برضه ولا عباله. هو رئيس مين هذا؟ رئيس مين؟ رئيس الدولة الاوروبية؟ هو رئيس فلسطين. الله يسود وجهك يا زلمة، وين اودي وجه منك يا ابو مازن؟ عجد انك سواد وجه. ما انت يا اخوي غايص في الاحلام، ما انت طلع ابو مازن عشقان يا اخوان، عشان هيك بتمش فينا، عشقان احلام هادي الصادي، وبضل طول القعدة وهي وهو اياها على الواتساب بقولها احلام انا بحبك، وهي بتقول وانا كمان تقبرني وما تقبرني وبصرت يعني فيش غير هذا السبب. ليش بتدخلش فينا يا زلمة؟ انت رئيسنا، انت مالك انت يا زلمة؟ صار لك سنة ونص قاعد يا زلمة، اطلع اعمل اي شيء، تعال طبش معنا حجار يا زلمة، اعمل اي شيء. عن جد انك سواد الوجه يا ابو مازن، الله يسود وجهك بس. عن جد يا اخوان، يعني عن جد وقتش بدهم يغيروه هذا ابو مازن؟ غيروه يا اخوان، واحد يجي يغيره. يا عم اقول لك شغله، احنا بدناش هذا الرئيس، احنا بدنا رئيس اهل اليمن هو اللي يمسكنا، لانه يا جماعة ابو هذا تاع اليمن شخصيته قوية كتير، شخصيته عصبي عصبي، مش زي ابو مازن هذا اعصابه ميتة يا اخوان. قديش عمره هو؟ فوق ال50 سنة هذا يا اخوان. انا خرفن هذا شو عمره 80 وعنده خش على 100 يعني، وحاطينه رئيس يا زلمة، ولا اشي عمل ولا اشي، هو بخاف منهم. وبالاخر يا اخوان بغلط عليهم، بيطلع بقول لك احمونا ابو جماعة احمونا. الله يسود وجهك بس، انت تطلع تقول للناس احمونا يا زلمة، نحميك ايش يا زلمة؟ انت رئيس يا زلمة، انت المفروض تحمينا، مش تلاقي يا بدك حد يحميك. ايش الهبل هذا؟ اسمع، انا بقول يسلموا الحكم لعسكر. انا اذا سلموني الحكم ومسكت دولة فلسطين هعملها دولة عظمى، هتصير اقوى دولة في العالم. ليش يا اخوان؟ لانه انا مخي ايش ترى للي. وبنهاية هذا الفيديو يا اخوان بنقول مش مشكلة، احنا يعني استودعناه بالله وخلص، نعتبر فيش عندنا رئيس، مش مشكلة يا اخوان. ايش بدك تعمل؟ ما انت شايف الحياة صعبة، يعني الحياة صعبة. انا بقول يا اخوان احنا نصلي على النبي، لانه جاء رمضان، رمضان على الابواب يا اخوان. بدك تصوم يا اخوي؟ بدك تصوم انت. انا بقول لك اذا بتصومش اوعى تتابعني، لانه انا ما بحب الكفار، وانت هيك بتصير كافر والعياذ بالله، والعياذ بالله يا زلمة. يا اخوان لازم تصوموا واحنا كمان نصوم معكم. صح الحياة عندنا صعبة، بس مش مشكلة، نصوم ايش بدنا نعمل؟ خلص يعني، خلاص انت بتفكر يقولوا الصيام على كيفه ولا على كيفك؟ لا حرام يا اخوان، جماعة هيدا ومش هيدا، بدكم تسيبوا الشيشة شوي. جماعة اهل اليمن، بدك القوات المسلحة اليمنية، بدك تصوم انت كمان صح ولا؟ اوعى سود وجه يا اخوان، الله يسود وجهكم. كل واحد بسود وجهه والله لا اجي اطبش على روح جار. انتوا حرين، انا هنا حذرتكم، كل واحد يدير باله على حاله، لانه ممكن تصير مشكلة بينه وبينك، واذا صارت مشكلة بينه وبينك ممكن انا اطخك. واذا خلاص اخوان، سلام سلام، كنت احبكم كثير.